السلام عليكم. غادي نعمل معكم واحد الوصفه مزيونه للبرد. كتصلح نص على الريح كل شيء. المهم غادي نقشر اللوز ونرجع معكم باش نشارك معكم هاد الوصفه هذه. نتمنى عن التجربه، يعني كنقول لكم جربوها، وخصوصا ملي تجربوها تكونوا حتى غادي تمشيو تنعسوا، يعني في موطعكم ما غاديتوش تنوضوا باش ما يزيدش يضربكم البرد. صافي دابا غادي نعمل معكم الوصفه. هنايا غادي نهرس اللوز تقريبا واحد 4 كاس. انا نعطيكم بالعبر العنبه. يلا غادي نهرسو ونرجع معكم. هنا انا كنت عدلت الوصفه، ولكن قلت راه نعاودها معكم باش نشارك معكم الطريقه. غادي غادي نطحنا ونرجع معكم. هانتوما بعد ما طحنت اللوز، طحنته مزيان اللوز اولا النوا، كل واحد شنو كيقولوا. انا طحنته مزيان حتى ولا بودره. هانتوما بالقشور ديالو، ما محمصش، يكون خضر، ومن الاحسن يكون بلدي. صافي دابا انا غادي نعدل معكم دابا الوصفه. بعد ما طحنت اللوز غادي نشارك معكم وصفه سهله وكتجي صحيه، يعني في هذا البرد هذا تنفعكم بزاف، احسن من الباراسيتامول والدواء بالنسبه لنا الوليدات، وبالنسبه حتى اللي كبارين. يا صافي غادي نشارك معكم. هانتوما كنعملوا ديك 4 كاس د اللوز، كنزيدوا عليه نص معروفه السحتر او الزعتر، كنزيد كاس د الحليب العبارة العنبه، معروفه الصغيره د العسل. غادي نعملوهم يغلوا فوق البوطه. بعد ما كنعملوا معنا البوطه كنخليهم حتى يتطبخ يغلى واحد 5 دقائق عاد كيكون واجد معنا. المهم هانتوما معايا. بالنسبه لهاد الوصفه هذه راه جبرنا عليها الصراحه، لا انا ولا العائله. بالنسبه لكم مثلا اللي ما كياكلش السحتر، بحال ما عملتي والو، يعني نقصتي السحتر وعملتي اللوز. بس الوصفه كما عطيتها لكم تعملوها، ما تنقصوا منها حتى شي حاجه. والسحتر راه ما كيتصفاش، هذا خصو يتشرب غير ملي اذا كان عندكم مدقوق من الاحسن. ما عندكمش يعملوا هيدا على حسب الوليدات. كاينين ما كيعجبوش السحتر، من الاحسن طحنوه ما تصفيوهاش، هيدا يتشرب بهذا الشيء ديالو. صافي كنستناه يغلى فوق البوطه حتى كيغلى هذا الحليب كيف ما قلت لكم 5 دقائق، وطفيو عليها. هذيك اللوز اللي عملنا صافي ها هو بدا كيغلى. غنحسبوا له 5 دقائق ونطفيو عليه. اللي بغى يعمل كميه بزاف يضوب المقادير. المهم انا كنعطيكم العبار اللي كنعمل مثلا انا، وانتم ضوبلوه. شفتوا هنا يبدا كيغلى، كنحرك باش ما كيلصقش ديك اللوز في قاعده الطنجره. صافي غادي نقابلو بعد ما يطيب 5 دقائق. هانتوما هنايا كيطلع الحليب، كنبدا نحرك باش ما كيفيتش معايا الحليب. ضروري خصو يتطبخ بهذه الطريقه هذه باش كيعطي المفعول ديالو. صافي ديك الساعه كنزولهم فوق البوطه. شوفوا حتى اللون ديالو كيتبدل. غادي نزولهم فوق البوطه ونرجع معكم. كويس ديالي كنكب فيه هذا. هانتوما كيف ما قلت لكم ما تصفيوهش. اذا ما كيعجبكمش السحتر عملوه مدقوق. هانتوما صافي كنخليه حتى يطفى واحد شويش وكنشربو ونتغطى. ماشي تشربوا عاد تنوض الدوار، يعني عاد تفتش شنو خصك ولا شي حاجه بحال هكا. حتى تشربوه تكونوا غادي تنعسوا. وبالشفاء للجميع. نتمنى الوصفات تنال اعجابكم، وان شاء الله باقي نشارك معكم الوصفات سهله وصحيه. شوفوا معايا القوام ديالو، يعني ما تخافوش من هاد السحتر هيدا.
هي كيكون هيدا حسن من مطحون، حيت مطحون كيكون مشاول المنافع ديالو. اذا كنتو غتعملو خليو حتى مثلا غتعملو هاد الوصفه هادي غطحنو واحد شويش اللي غادي تعملو في الكاس صافي. انا كنفضل يكون هيدا صافي. هذه هي الوصفه ديال اليوم، خليكم في امان الله.